جمعيتي مع مالك الخالدي على شمس FM. مرحبا بكم مرة أخرى على شمس FM في بوان جمعيتي. هذا البرنامج اللي يعنى بالمجتمع المدني من منظمات من جمعيات وأيضا من مبادرات حتى تكون فردة. نعاود نرحب علي بوزويدة عن جمعيتي وأيضا نور الكعبي. مرحبا بكم. عايشك مرحبا. علي نمشيو تولش فما جديد. فما جديد. شتم جديد في الأسبوع القادم علي من أحداث منتظرة وأيضا حتى من أنشطة منتظرة في الأسبوع القادم. بالله تعقيب صغير، أنا 9 أيام في رمضان مش 8. سامحونا سامحونا. تفضل. باش نعاودوا نرجعوا على الفيستيفال صحة شريبتك جوث انستيتيوت اللي تو الجمعة الثانية نتاعو باش يكمل يواصل في دي ديبا ودي أفلام وزاد باش يكمل المرة هذية باش يعملوا دي كونفيرانس مع المخرجين الأفلام اللي باش يعديوهم. مثلا باش يعديو فيلم صح شريبتك هذا اللي يخرج كل مره يعني فيلم نقولوا احنا غراتويتمون بالنسبه للناس الكل. جوث انستيتيوت منظم مع ارتيفاي منظم شنو تغزر لا تفضل. ينظموا مع ارتيفاي الفيستيفال هذايا اللي كان في الاصل يعملوه في جوث انستيتيوت المؤسسه الالمانيه، اما في حكم الكونفينمون وكل شيء ولاو يعملوا فيه لايف ستريمينج على ارتيفاي. الفرصه هذه انهم كل يوم يبروجيكتيو فيلم ويعملوا لو لوندومان ديبا، وفي العشيه قبل المغرب يعملوا كونفيرانس مع المخرجين باش يحكيوا هما المخرجين على علاقتهم بالتيماتيك اللي كانت تحكي اليوم. دونك نهار 3 ماي باش يحكيوا على الريشوفمون كليماتيك وخاصه الامن الاحتباس الحراري والامن الغذائي. باش يكونوا حاضرين مخرجين على زوز أفلام باش يتعرضوا نهار 2 ماي. دونك تبعوهم على الباج فيسبوك متاع جوث انستيتيوت وصحة شريبتك فيستيفال. باهي فما شي حاجات اخرين الجمعه الجايه؟ فما زاد كيف فما كونفيرانس على الارتيزانا. نعرفوا انه لي زارتيزان واقفين ما همش قاعدين يخدموا، قاعدين يحضروا العوده نتاعهم ابارتير من 11 ماي ولا الجمعه الجايه واخر الجمعه الجايه. الفكره انه كرياتيف تونيزيا اون اسوسياسيون باش تعمل كونفيرانس على فيسبوك باش يكونوا حاضرين فيها دي زارتيزان دي كوميرسون وخاصة فما دي ايكونوميست باش يحكيوا على اقتصاد الارتيزانا، باش يكون فما دي كرياتور العباد اللي يعملوا في الكرياتيفيتي على الاساس الارتيزانا. دونك هذا الكل تلقاوه زاد كيف لو 5 ماي مع ساعتين على كرياتيف تونيزيا. بور لو مومون زاد فما مبادرة كانت قبل انا كنت نحضر عليها رمضان في روزا لوكسمبورغ كيف منظمة ألمانية. كانوا في كل رمضان عندهم توا 4 سنين في كل رمضان يعملوا قاعدة بعد شقال الفطر يجيوا فيها سياسيين ناشطين من المجتمع المدني مواطنين، نسهروا كل مع بعضنا في جنينة ونحكيوا على تيماتيك ولا نحكيوا على اكتواليتي، نحكيوا على رابور، نحكيوا على أفكار من نوع هذية. السنة باش يكون رمضان في الدار. كان تشوفوا تنهبطوا لليان على الكومنتير في جمعيتي في اللايف هذية. دونك السنة التظاهرة هذية في صيغتها اكسبسيونيل على خاطر باش تكون من ديارنا نجم نحلوا فيسبوك بعد شقال الفطر نحضروا على دي كونفيرانس. باش نبداو الكونفيرانس الأولانية الإعلام والكورونا. نحكيو شوية على دور الإعلام في الفترة الأخرانية من توجيه وتوعية المواطنين وزادة نقد ومدخل الدواء ومقترحات كل شيء فيما يتعلق بالأزمات، إدارة الأزمات. هو ديما يحملون المسؤولية الكل الإعلام في كل المواضيع، الإعلام والكورونا. شكون يحكي علينا نحن؟ وهذا شوف وهذا هو دورنا راه. فوالا من بين دورنا فما الأدوار أخرى وأين فما الدور التثقيفي. فوالا في الدور التثقيفي زاد بالنسبة لروزا كل مرة باش يجيبوا ان اكريفان يقدموا كتاب. نجموا بعد الكونفينمون تحل مكتبة الكتاب ولا أي مكتبة أخرى موجودة في تونس نمشيو نشريو الكتب هذوما. دونك ميموريزي لي دات، ميموريزي الكتب، ميموريزي لي كونفيرانس اللي باش تحكي عليهم. خاطر بالرسمي أنا كي نشوف دور الإعلام وزمن الكورونا، كي نشوف
مبادرات كيما المجتمع المدني وصياغه والتصرف في زمن الازمه. دونك هذوما الكل دي كونفيرونس انا يهموني. نعرفش نور ولا انت ولا يهمونا بطبيعه الحال. اما ساعات المشكله نتاع الصوت، انا كي نتبع نقلق ولا تصير لي مشكله كون الصوت مش واضح. تتكلم انت ساعات يكون واضح، يتكلم غير كلام مش واضح، دونك ضيع نقولوا احنا التمشي نتاع الكونفيرونس تخش عليك تسمع في واحد واضح وزوز ما همش واضحين. دونك هذه المشكله. ماذا بينا الناس تعمل فيديو كونفيرونس تركز لنا اكثر على المسائل التقنيه من صوره ومن صوت، وخاصه الصوت ممكن ما نتفرج فيك ولكن ممكن صوت. ومالك ماذا بينا الناس زاده اللي تعطينا في الانترنت تخلينا الانترنت باهيه زاده، خاطر ساعات زاده برشا مرات تقص الانترنت. ما هو قلناها المره اللي فاتت. من بعد شويه باش نحكيو على الانتهاكات حقوق الانسان في في الاعلام التونسي، وايضا حتى في الاعمال الرمضانيه اللي قاعده تصير. باش يكون بعديك ضيفنا رامي صالحي عن اوروميد المغرب العربي. ولكن برشا ناس حكينا على 72 هو رقم شنية نور علي؟ 72 هو رقم شنية بالضبط؟ 72 هو ترتيب تونس في علاقه بحريه الصحافه في العالم. تونس تعرفوا انه بعد الثوره دخلنا في الاستبيان اللي تقوم به منظمه مراسلون بلا حدود. الترتيب هذايا طلعنا في العدد مؤشر حريه الصحافه. مؤشر حريه الصحافه طلعنا. في الترتيب ما طلعناش. معناها فما دول أخرى في الفترة الأخرانية 2019-2020 خدموا أكثر منا على حرية الصحافة. ترتيبنا 72. مناش الأولانيين في الأفريق، نحن الأولانيين في العرب. في العرب يعطيك الصحة. تونس الأولى عربية. تعرف شكون الأولاني في الأفريق؟ شكون؟ ناميبيا. أي ثم الناس اللي تحكي على افريقيا تو بعديك حتى نجدوا الصوره الخايبه اللي قاعده تتورى حسب بطبيعه الحال المراقبين اللي قاعدين يشوفوا. ثم صوره سيئه قاعده تتعدى على افريقيا وبعض الدول الافريقيه وخاصه افريقيا جنوب الصحراء. الناس هذوما موضوع كيفاش قاعده تقدم في رواندا نحكي، وايضا اثيوبيا كيف قاعده تقدم في كل المجالات وخاصه في مجال حقوق الانسان وحتى التطور التكنولوجي والاقتصادي. فوالا دونك باش يكون فما اكثر معطيات نهار اثنين مع شاكر بس في بوان جمعيتي كيف في شمس ماج باش يكون حاضر مدير تنفيذي لمراسلون بلا حدود. نحب نحكي شوي على التقرير هذا صاير لمؤشر حرية الصحافة تونس الأولى عربيا. العنوان بخصوص تونس لمنظمة مراسلون بلا حدود: ما زال هناك ما يدعو للقلق. تقول بخصوص تونس مراسلون بلا حدود: تخوفات من البطء في عملية إعداد الإطار القانوني الجديد لقطاع الأعلام، تسلم قيس سعيد للرئاسة، رافق تدهور في بيئة عمل الصحفيين ووسائل الإعلام. الدولة الأولى في العالم هي النرويج، هذا مش غريب. يقول لي الشعب الأسعد في العالم، الشعب الأسعد والأكثر ديمقراطية. الأسعد الأكثر ديمقراطية والأكثر حرية وحرية تعبير. كوريا الجنوبية هي الدولة الأخيرة في ترتيب كوريا الشمالية. كوريا الشمالية سامحوني. كوريا الشمالية الأخيرة في ترتيب مؤشر حرية الصحافة. وهذا عادي معناها في الدولة قمعية ديكتاتورية لا تعترف بحقوق الإنسان ومنظمات. نمشي وش فما فرص. شفما جديد نور الفقرة هذه راهو شفما فرص. الفقرة هذه يا نور برشا ناس معاملين عليها في فرص تشغيل وفرص باش يلقاو حتى تمويلات لبعض مشاريعهم. اش ثم فرص؟ باهي فما فرص. اليوم اخترنا لكم 3 فرص. الفرصة الأولى هي الوكالة الجامعية الفرنكوفونية وإذاعة فرنسا الدولية اللي هم يطلقوا جائزة الكتابات الشابة للشباب ما بين 18 و 29 سنة اللي مقيدين في المؤسسات العضوة في الوكالة الجامعية الفرنكوفونية. آخر أجل باش تقدموا هو 30 ماي. الفرصة الثانية حابين نحكي لكم عليها هي مسار تدريبي في بعض المؤسسات في بنزرت واللي هي تطلقها جمعية اسمها Association Création et Créativité pour le Développement et l'Embauche مع منظمة دولية اسمها سيفا في إطار مشروع جسمة. والمسار هذايا يستهدف شباب ما بين 18 و 40 سنة في 6 بلديات من ولاية بنزرت اللي هما راس الجبل، العالية، غار الملح، بنزرت الجنوبية، بنزرت الشمالية وماطر. وباش يتم اختيار 30 شاب وشابة وما عندهم من بعد إمكانية متاع تمويل مشروع. آخر أجل باش تنجم تقدموا أنتم كشباب هو
بروشينمون 27 ماي يعني. دونك ماذا بيكم من توا تحضروا دوسيكم خاطر يلزم تعطي الكونسيبت والبلان وشنو تحب تعمل. الفرصه الاخرى اللي حابين نحكي لكم عليها هي دعوه لتقديم المقترحات برنامج دعم النساء الفاعلات في الحياه العامه على المستوى المحلي، واللي هو يستهدف النساء الفاعلات ويعطيهم دعم تقني ومالي باش يتصوروا ويوضعوا مشاريع نموذجيه في البلديات اللي باش نحكي عليهم توا: عين الصبح في ناظور جندوبه، المرجة في الكيف، فندق جديد في نابل، حمام الشط بن عروس، منزل عبد الرحمن في بنزرت، نابل سيدي برويس في سليانه، وتبرقه جندوبه. هذا بالحق نراهو 3 فرص شويه بارابور اللي موجود وتنجموا تشوفوه على موقع نتاع جمعيتي. دونك تدخلوا جمعيتي JAMAITY.org/فرصة FORSA. وزميلاتنا اللي هما قاعدين يخدموا معنا في جمعيتي باش يحطوا لكم الروابط نتاع الفرص اللي حكيت عليهم ان كومنتير على اللايف اللي قاعد يتعدى توا على شمس فهم، باش هكاك نسهلوا لكم النفاذ الى المعلومه. دونك المعلومه موجوده، الفرص موجودين، ادخلوا تتلقاوهم ملمومين فرد بلاصه اللي هي في الموقع نتاع جمعيتي. وهذاك علاش نقول انا ديما حتى اتصلوا بينا في شمس فهم، ما تردوش يا ولادي، اتصلوا بينا قولوا لنا راهو المعلومه هذه ماهيش واضحه، راهو لوفر هذيا راهي ماهيش واضحه، كلمونا ميساج، ابعثوا لنا حتى دي كومونتير ومن بعديك رانا نرجعوا لكم اذا كان ثم وديجا فما تفاعلات وقاعدين نحاولوا نجاوبوا عليهم. يعطيك الصحه، وقاعدين نحاولوا بشوي بشوي. اذا كنت لقيت مثلا خدمه ولا فرصه شغل ولا تمويل مشروع ولا حتى فرصه للتدريب وما عرفتش كيفاش، ما عندكش الامكانيات، كلمنا بالتليفون نحاولوا نعاونوك ونحطوك على الاقل في المنصه وكيفاش تعمل، ونعاونوك كيفاش تمشي نحو فرصة الشغل هذه باش ما تضيعش عليك. حاول بركة فقط اتصل بينا ورانا نعاونوك. سامبل كومنتير على الفيسبوك وممكن ان نتعاونوا معك. خاصة مالك انه توا في الفترة هذية بما ان قاعدين برشا في الدار، دونك فرصة انه نقدموا على حاجات جديدة. واحد يبدا من توا يتخيل المستقبل ولا شنو باش يتعمل. المستقبل راهو هوني معناه شهرين 3. شنو الفرص اللي تنجم معناه تقدم فيها انت واللي تنجم تطور لك من المهارات نتاعك، وفما حتى فرص شغل للناس اللي تحب تشتغل في القطاع المجتمع المدني بصفة عامة. يعني نجموا زادا يقدموا على فرص شغل وعديد الفرص اللي هي موجودة للشباب وحتى للأعمار الكل. يعني هذاك علاش نقول أنا راني توا ذي مرحلة الكوفيد 19 هذي راهي مش باش توفى غدوة، ما عندهاش يعني ديدلاين نقولوا ثان يوم 25 ولا يوم 27 راهي باش توفى، لا باش تبقى معنا باش نعيشوا بها. هذاك علاش الحياة ماهيش باش تقف، باش نحاولوا الناس الكل مع هذا الوضع اللي موجود فيها الكورونا. دونك نحاولوا نلقاو فرص شغل وانت عايشوا معاه الوضع، نشوفوا فما شي فرص. راه مش باش نوقفوا حياتنا نقعدوا قاعدين واحنا في كونفينمون ولا في حجر صحي شامل نستناو حتى يوفى هالحجر الصحي هذا باش نشوفوا نلوجوا خدمه. موجودين المنصات وموجودين راهم فرص الشغل، غير باكا شويه نتحركوا احنا وكهو. هذا كانت شما فرص. شفما فرص ديبا بعد شوية باش نحلوه، وحديث كبير على انتهاكات حقوق الإنسان في الإعلام التونسي وخاصة في شهر رمضان من خلال الأعمال الرمضانية. هشام السنوسي كيف باش يكون ضيفنا بعد شوية من عضو هيئة الاتصال السمعي البصري، وأيضا رامي صالحي هو موجود بحذنا من قبيلك شوية على بكري، ملتزم بالوقت سي رامي صالحي عن أوروميد المغرب العربي. لكن قبل نمشيو موزيكا يا ناري.